ايابا هسه ما شيش كباب. اخ ميت من الجوع، شلون بيه؟ اخ نعم لا لا هذول ذكرني بيهم والله، متت صار بي جرب من وراه. هذا مو عباس عضلة نفسيته؟ اي قام ياكل كباب اللي يذب بعضلاته. خلي يبني واحنا نفلش. يلا هذا ليك عباس عضلة. ميت هلا عيوني. هاي شني؟ تشتغلين ها؟ اي والله شو تسوي بعد؟ الحمد لله والشكر. ايش عندكم اكل؟ كل شيء عندنا، تكه كباب معلاق نفرين. بيش نفر كباب؟ نفر ب6. والنبي بيش؟ بلاش لك خادم انا بلف. يا عافية. شوف الربع شيء. بعد اخوي شو عندك تكه؟ تكه موجودة. بيش؟ 6000. ليش؟ بلف لك خادم انا. عافية. حبيبي غالي. معلاق اكو؟ معلاق اكو. لا لا صدق. والله اكو. بيش؟ بلاش لك. بلاش؟ ايه. ليش بلاش؟ ما هسه قلنا بفلوس ما رضيت. يلا شوف كشف احبك كشف. يلا. لا احنا قاعدين بتيجي طاولة عود هم تاخر. مو تاخر. لك قشمر ولك عباس هذا الله يا مال الفضل. ايه حبيبي قول استاذ. مقبلات لك مقبلات. يلا ولك تعال عضلة تعال. لك مو تدري احب الحمص بطحينه؟ إيه؟ ليش ما بزود لي؟ هسه اجيب لك جدر حمص بطحينه. جيبه يلا. هسه اجيب لك. يلا. ولك عضلة خنيف. هسه تعال تعال. وين الماي؟ لا هسه اجيب لك ماي. لك ماي بسرعة. السلام عليكم. حبيبي كاتب شلونك؟ شلونك؟ الله يسلمك كابتن. اخبارك؟ شلونك؟ شلونك زين؟ ميت هلا انا وسهلا. ما كنا بالقاعه. اي والله كابتن بعد ماي. ها خير؟ كابتن ذاك يوم بسطوني وبعد بطلت قاعة. منو بسطك؟ جماعة والله كابتن بالشارع موتوني موت خاوه يا اظن ما هم طبوا ذاك يوم ياكلون كباب. امشي امشي يلا. نروح يعني؟ بسطونهم؟ امشي امشي. شايف كابتن؟ منك منك منك. وين كابتن؟ هذا كابتن. السلام عليكم. هذا وعليكم. طقاني وخذ القميص مالتي، هذا body اشتريناه انا مال الحديد. مال القاعة؟ مال القاعة هو خذ. شلون ال body مالته حبيبي؟ امتى هاي؟ ها؟ اقعد اقعد زع قميصك. والله حبيبي زع قميصك. شبح مو؟ لا ما اسبح. انزع. انزع. لابس سلوك. جاي اشبح. ايش؟ اقعد اقعد اقعد. ايوه كابتن. ذاك الثاني كابتن. استنى شوية. صار. السلام عليكم. عليكم السلام. كابتن هذا اخذ سويتش الدراجة، خلونا نمشي مشي. الدراجة مال اخوك؟ ما تهي. وين السويتش حبيبي؟ وين السويتش؟ وين السويتش؟ تعال تعال جيبها على الكمام للشغل جيبها. يلا جيبها. ايوه كابتن. ايوه كابتن. اقعد اقعد. ايش؟ يلا وين ابو خضور وين حبيبي؟ كابتن هذا هو هذا راس الحياة كابتن. ايش بيه هذا؟ اشوفك ابو دنقل تفضل حبيبي. هذا خرب شعري. كابتن منك شعرك؟ كان عندي هسه بس انها صارت. من الدمغات. ضربتين شعره؟ هو ما عنده شعر. ها؟ ما عنده شعر. صديق لو شقي؟ لا صديق. والله عبالي شقي لو المهم لما رجع ايه كابتن هذا صراحة لوتي، خذ لك بعد واحد كابتن. بقول لك بعد ليش جايبهم على ليش يمكن شقي؟ لا انت مو طقتهم بسطتون انا واخوي ليش مو شقي. اي حبيبي. يسرى لو يمنى. لا يسرى. عبالي يمنى. غلطت ملامح وجهك، يلا جر من حركني حركني كابتن حركني. لا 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 وهسه وهسه ايه وهسه ماكو بسطونه بعد؟ لا ما بصك. يا زماني هو النساني يا زماني هو النساني دوارة دوارة يا دنيا دوارة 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 يا دنيا دوارة راح الحبيب الغالي وانقطعت أخباره راح وما رد لينا هو اللي ناسينا راح وما رد لينا هو اللي ناسينا دوارة دوارة يا دنيا دوارة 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 يا دنيا دوارة. حسن عليك راح والجاي والله. ما ظل دمع بالعين، لا والله لا والله.